طبعا احنا لازم نشوفكم جانب العطلات، مو كله ايجابيات وستوريات ضحك، وهاي هم المشاهير هم يصير عندهم عطلات بس ما يشوفون. لا، اليوم انا حسن سياحي. هذا حسن، شوفوه، هذا حسن متحزم حزام. فصعدنا هسه احنا وين؟ فوق البيت. التانك مال البيت الطاكم عمره، شوفوه، هسه تونا صعدنا. ايش قد نظيف التانكي! كل التانكات مال العراق هيجي. بس. الو. بابا. الو الو. التنكيلها بصفحة وادواتنا الاحتياطيه بصفحه. شوف صعدنا ويانا، صعدنا اسفنجه. اسفنجتين. اثنين. خاف انا تعب، حسين يصعد. راح ينظف التانكي حسن. بعد شنو هو؟ وهذا السطل. سطل مال مي. وموبايل حسن يضوي لنا. هنا مقص وهنا شنو هو؟ شنو هاي؟ هنا شغلنا كله بهاي راح يصير. شوف اخوان. الصمغ. هذا هاي لاصق. راح ايش بيه هو التانك؟ تعال خلينا نسولف لهم التانك ايش بيه. مشقوق. التانك طبعا احنا قعدنا الصبح لقينا مي ينزل بالشارع. شوفوا ذاك المي، شوفوه، هذا المي. يابا شنو الموضوع؟